ما كانش الرزق. فليكسي الضيافه يعني شغل احنا في بلادنا والله العظيم ما تسوح الا بالغربه. في تروح المطعم الريستوران لوتيل يضايفوك اجمل الكرامه بلاد كرم. يعني ما شاء الله افتتاح كان رائع. خسرته شويه هو الحمد لله هو الخير تاع ربي الشتاء المطر كان ما جاتش المطر يعني جا رائع. وعجبتني اللقطه تاع الملك كيهزها هكذا هذيك لقطه والله لا لقطه هي دار هكذا الحاكم قال له كواش دار له الحاكم يستنى فيها لتحت هزها له فوق راسه والله والله يعني الحمد لله ان شاء الله تم هكذا ان شاء الله مع البلدان العربيه كامل ونتحدوا كامل وبارك الله فيكم على الضيافه. يا صحابي اسماعيل بون كيما انا نحكي لك على روحي. هذه الخطره الاولى جيت المغرب كانوا كاينين افكار واحد اخرين ايضا مي كي لحقت المغرب ديكوفريت صوالح بزاف هايلين. استقبلونا ناس هايلين. شوف ملي لحقنا المطار استقبلونا وين يشوفوا الدرابو تاع الجزائر مرحبا خاوه. ديجا البارح دخلنا لواحد الريستورون نحكي لك هذه دخلنا لواحد الريستورون نتعشاو والله ما خلصوا علينا. قال لك انتم جزائريين وخاوه واش نحكي لك كل حاجه هايله الله يبارك وبارك الله فيهم وبارك الله في المغرب وفيفا الجيري وفيفا المغرب. اسمعي روح بسم الله صح راكو هكا كاين ما مشي بالك روحوا مدوروا بن واحد هذا كيما رحنا انا انت ناصر بن واحد من هنا كزيرو صح عبدو عندكم الله يعيشك صحيح نهضر معاه والله غنحضر لا ما دولة كاف هذا ماك كليماتيزر نهضروا عن الماك الواحد هي يوسف طلقنا الله يطلق دولة كاف نهضروا على الماك واش خلوه يهضر هو يهضر مين هذاك الهداف؟ أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام من أمام مقر إقامة المنتخب الوطني. ساعات قليلة تفصلنا عن المباراة الهامة أمام منتخب بوركينا فاسو ضمن ثاني جولات دور المجموعات. مباراة مهمة لرفقاء القائد رياض محرز لكسب نقاطية 3 والتأهل رسميا إلى الدور المقبل. كما تشاهدون أجواء رائعة هنا في محيط الفندق. جماهير كثيرة حضرت لتشجيع الكتيبة الوطنية لتحقيق المزاد في مباراة اليوم والتأهل رسميا إلى دور ثمن النهائي. إذن معي جماهير الخضر جماهير محاربي الصحراء. إذن مرحبا بك خويا. منين جيتوا تشجعوا المنتخب؟ الشعب المغربي فرح بنا مزيان بزاف. اللي شفنا في الطريق يقولنا فيفا الجيري يقولنا خوا يقولنا مرحبا بكم الجزائر. الحمد لله المغرب سمحوا لي وحنا كل شعب واحد الحمد لله. ونتمنى ان شاء الله واحد منا يدير كاس. هذه هي واحد منا يدير كاس ان شاء الله باذن الله. انا الفتنه هذوك صحاب تاع التيك توك لي ريزو حنا خاطينا اخويا والسياسه تاني خاطينا. حنا جينا نتفرجوا بالون هذا ما كان اللي يربح بصحته هذا ما كان يا اخويا. والله كلامكم منطقي ومظبوط 100% وانتوا ناس عندكم العيب الحقيقه. انا بس رايي اللي احنا نلم الموضوع وانا تحت امركم في اي حاجه. اصل واحد ساعات كمان بيعمل حاجات يستاهل ضرب الجزمه عليها.